سخيا
فرد الجلالة بحر الجود إن تروا في حالة الجود تلقى الجود كالبطل أصل السيادة ذا العين العناية ذا الروح الهداية لب اللب من مضل زين الوجود زين الوجود وخير خلق الله زين الوجود وخير الخلق من شر عنه الجمادات أضحت وهي مسحة وقد أتى مدحه في معظم الصور محمدا محمدا خير خلق الله خير خلق الله خير خلق الله محمدا محمدا خير خلق الله قاطبة وسيد الجن والأملاك والبشر يا سيدي يا حبيب الله يا سيدي
صلي وسلم.